تعال يا غبي يا كلب. هلا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الحلقة الثانية من لعبه محاكي الالعاب. طبعا بدينا نكبر الكافيه ونشتري له اجهزة، فلا يفوتكم. فقبل كل شيء لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا لنا like و let's go. okay هسه قعدنا الصبح، لازم نتريق على السريع. يلا افتح الباب، افتح يلا على السريع، لازم نتريق حتى نروح المكان العمل مالتنا للكافيه. افتح ثلاجه يلا. okay خلينا ناكل على السريع، طبعا جوعانين احنا. yummy. okay سد الثلاجة. okay لازم نتوجه مكان العمل على السريع. طبعا خلينا نطلع لمكان العمل الكافيه. يلا يلا اركض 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 يلا. okay فاكيد هسه مسوي لنا هوسه وكله اوساخ، فلازم نروح ننظفه. قبل كل شيء خلينا نسد الباب لا نروح ننساه. okay هسه يلا العمل، يلا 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 تم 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 تم، يلا اسرع اسرع اسرع، تم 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 تم، يلا انزل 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 انزل. هم من هالجهه، اي من هالجهه. خلينا نطلع حتى نفتح المحل على وقت ويجونا الزبائن. okay hello عم البائع. okay خلينا نروح. تم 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 تم، افتح الباب. okay اوه وسخ. يلا okay خلينا الباب حتى نلحق ننظف. okay شو مكنسة، ننظف هذا الوسخ كله. يلا ننظف نظف نظف. فلازم نستعجل قبل لا يجون الزبائن، لازم على السريع على السريع. فانا الحلقة السابقة اشتريت مكاني ذن الاثنين، هسه اشوف لكم اياهم. طبعا قلت حتى بس مجرد الحلقة الجاية اجهزها بالاجهزة، هسه اشوف لكم اياها. wow هاي كملت التنظيف. شوف هذا المكان اشتريته. okay كبرته ووسعته، بس بقى نشتري الاجهزة حتى كل شيء يكمل ويصير عندنا زبائن كل شوي. خلينا نفتح العلامة open، افتح الباب يلا تعالوا. هسه ايش راح نسوي من الصبح؟ هسه راح نجي نشغل حاسبه حتى نقدر نشتري ادوات، نجهز كل شيء. okay خلينا نفتح. okay شو نريد؟ طبعا حاسبات. okay الحاسبة ناخذ هاي، ما يصير هاي يمكن غالية. okay خلينا نشوف شنو ناخذ. ناخذ الحاسبة. okay راح ناخذ هسه الرخيص الى ان يصير عندنا فلوس. هاي طبعا ما يصير ياخذها. okay خل اخذ غيره، اخذ هذه الطبلة، لازم اخذ ارخص وحده. okay قبل هذه الطبلة، كرسي كرسي كرسي. okay اخذ هذا الكرسي، خل اخذ هذا ارخص شيء. فراح اشتري حاليا فقط الادوات الرخيصة، بعدين ابدي اجهز الغالي. okay هسه كملنا. خلينا نشوف الغراض وصلت او لا. هي طبعا شوية تطول يلا تيجي الغراض. خلينا نروح نشوف. تم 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 تم، ما اجت الغراض. okay خلينا ناخذها على السريع ندخلها. يلا يلا اسرع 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 اسرع. خلينا نشمرهم بالبداية قبل لا احد يبوقهم. okay يلا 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 استعجل استعجل، يلا اسرع اسرع اسرع، اركض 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 اركض. شمرهم هنا. okay يلا خلينا نجيب بقية حتى نلحق، حتى نستفاد ويجونا الزبائن بعد اكثر. يلا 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 يلا، لك وخر عن طريقي. okay اشمر هنا. okay هسه نبدا نرتبهم. حط هذه هنا. okay هسه حط الطاولة هنا. okay هسه حلو مكانها كمان. خلينا نجيب الحاسبة. يلا على السريع اللابتوب. يلا هنحطه هنا. okay خلينا نعدل مكانه مضبوط. okay هسه الكرسي. يلا يلا يلا. okay هسه حليك كمل، صار كل شيء كامل. خلينا نشوف اجونا الزبائن. شنو الزبائن قاعدين؟ okay هذا ايش فيه هذا؟ والكمان ايش قاعد؟ ما ادري ايش فيه، ما ادري انا الكرسي حاطته هيك غلط. اكو واحد هيك قاعد والله ما ادري. خلينا نشوف البقية. okay هسه طبعا تعالوا زباين، تعالوا تعالوا تعالوا. ما عندي شيء بعد لحد هسه، ماكو شيء اجى. فخلي اقعد اشتري بعد غراض. اعتاز غراض كل شوية لان المكان كلش صار كبير فيحتاج بعد اجهزة. okay خلينا نشوف ايش راح اقدر اشتري. طبعا فلوسي قليله، تكفي او ما تكفي؟ او لا ما تكفي، حرامات. لا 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 كلش ما قاعد اقدر اشتري. okay اخذت الطبلة هذه، بعد شو اقدر اخذ؟ okay الكرسي هذا، نم نم نم، اخذ لازم ارخص شيء لان فلوسي قليله كلش. okay خلي اروح اشوف. اجت اغراض. اي yes اجت اغراض. okay خلينا نروح نشمرها. اشمر. okay يلا شيل شيل شيل، اسرع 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 اسرع، اشمر. okay هسه كملت اغراض، بس راح نقعد نرتب على السريع. okay يلا خلينا نحطها هنا يم هاي الحاسبة. يلا رتب رتب على السريع. اي okay هسه هيك مضبوط. او مضبوط هسه هيك. جيب اللابتوب يلا شيل. okay نحطها هنا، خلينا نعدل مكانه. yes مضبوط. هسه بقى الكرسي. Yes كمل كله كمل. طبعا هسه الادوات اللي اشتريتها كلها رخيصة، لان تعرفون فلوسي قليله، فقلت من يجون زبائن اكثر ويصير عندي كل شيء فلوس هواي، يعني احتمال باني ابيعهم واجيب احسن واغلى اجيب. okay خلينا نشوف هسه بعد شو ما عندي رب. لك هم هذا العمو اجى، لك هذا راح يعقدني. شو تريد عمو؟ شو تريد؟ شو تريد؟ طبعا كتبتوا لي بالتعليقات، قلتوا لي ان واحد كتب لي فقير وواحد كتب لي لا هذا يبوق الفلوس، فبعد ما عرفت. خل اروح اقتله. تعال ولك تعال، خل اقتلك بالمكناسه. يلا روح من هنا. او ما يصير بالمكناسه، لازم ارجعها. okay وين العودة؟ العودة لا عوده وينها؟ اي هذا عوده. تعال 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 تعال، يلا اطلع من هنا، يلا وخر وخر من هنا. شو تريد؟ راح يعقدني هذا، راح يعقدني. لك روح، لك روح عمو، روح. شو تريد؟ يلا روح، خلي اقتله احسن حتى بعد ما يوصل هنا. امشي روح يلا يلا. okay هسه خلينا نشوف العودة، خلينا نشوف خاف اجى هذا الغبي يبوقني الحرامي. ماكو لحد الان ما اجى. اوه قاعد يجوني زبائن. yes بعد الزبائن ايش قد؟ لك هاي شنو الزبائن قاعد يكثرون. حلو okay يلا خش من العودة. okay هسه شو راح نجي نسوي؟ راح نغير ديكور الحايط. okay حتى يصير حلو. طبعا ما يعجبني لونه هيك غامق، فاريد فد لون فاتح. okay خلينا نشوف وين ال design. هذا ال wall، هذا ال floor، هذا ال ceiling. okay هو ال floor. okay لا wall. خلينا نشوف لنا لون فاتح حتى يصير كلش حلو. اوه هذا اللون حلو، هذا خلينا اشتريه، عجبني هذا كلش حلو، احلاهم هو. yes هذا حلو. okay هسه بعد شو راح نشتري؟ طبعا راح اشتري البيبسي، الماي، ما اعرف هذا energy. okay يمكن يحتاجوه. فش راح اشتري الكاكاو، راح اشتري كيكة. yes خل اشتريهم. Okay هسه هذا حلو، هذا اشترينا، هذا اشترينا، هذا اشترينا، كلش كافي حتى خاف يطلبون الزبائن احنا نوفر لهم اياه. okay وراح نشتري بعد الصور حتى نلزقهم بوسترات. okay هاي البوسترات ذني كلش حلوات. بعد راح نشتري؟ نشتري خلينا نشتري العاب. okay العاب، هذه اللعبة وهذه اللعبة وهذه اللعبة. لا ما تصير هذه اللعبة غالية. okay هسه خلينا نشوف وصلت الاغراض لو لا. يلا okay خلينا نطلع على السريع. اوه بعد الزبائن. اوه ها ايش بيهم ذولا 24 ساعة ضايجين ويبكون؟ ما اعرف. باع الحاتي شلون صار يخبل، كلش حلو. wow باع شو حلو، شلون اللون احلى من قبل. okay هسه خلينا ناخذ الغراض. يلا على السريع على السريع على السريع على السريع. شمر شمر شمر. هذا ال poster خلينا نعلقه. هذا ال poster نحطه وين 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 وين؟ okay احطه هنا. اي هنا احطه احلى. okay خلينا نثبت على الحائط. okay هسه صار حلو، كلش حلو. اما هذا اجي لكم، هذا راح يموتني. okay وين عوده؟ تعال تعال. لكن شو تريد تجي هنا؟ شو تريد؟ اوف لكم راح يخرب الغراض. لا روح لك، روح يا غبي يا حقير. احسن تستاهل اقتلك. okay يلا خليني اشمر حتى اروح ارتب الغراض. okay هسه كمل رتبت الاغراض كلها. خليني احط هذه اللابتوب وخليني اشوف بعد الاغراض البقية اللي برا شو قد عندي. اي خليني اخذهم كلهم. هذا ال poster، poster وين احطه؟ وين اعلقه؟ وين وين وين؟ هنا هنا اعلقه. اي هنا كلش حلو. خليني اثبته هنا. صار عندي بوسترات حلوة. okay خلينا ناخذ اغراض بعد. يلا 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 اسرع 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 اسرع. okay yes هسه كلها جبناها. خلينا نرتبهم على السريع. okay yes okay ارتب ارتب يلا يلا يلا. اوه yes هسه كمل كلش حلو. طبعا جبناها الاجازة حلوة. هسه بعد شنو بقى عندنا برا؟ خلينا نشوف. ما بقى عندي شيء. okay خلينا نشتري بعد العاب، 2 اعتاز فقط العاب. okay خلينا نجي نشتري الالعاب على السريع. وين الالعاب هذه؟ okay خلينا ناخذ 2. لازم اشوف اسعار رخيصة لان تعرفون يعني عندي فلوس قليله. okay خلي اشوفها، اكيد هسه راح توصل. يلا يلا خل اشوف على السريع. وينها وينها وينها؟ yes وصلت. okay خل اخذها، خل اوديها هناك بالغرفة. okay حتى يستخدموها الزبائن حتى استفاد. يلا okay اي خلي احطها هنا بسرعة على السريع. yes okay كملت. okay ما الزبائن بما انه ماكو زبائن خلي اطلع اخذ جولة برا واروح حتى اكل. okay خلي اشوف هذا شنو. هذا باع، هذا قاعد يبيع تلفزيون. okay هذا شنو؟ هاي سعره 1799. Okay ما اريد كلش، ما اريد، انا كلش مجهزة، هذا ما يفيدني. خل اشوف هذا عنده keyboard. Okay خل اروح اكل. Okay yes هسه كملت الاكل، خلي ارجع للكافيه على السريع. Okay يلا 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 نروح نشوف الطباخ. خل عم الطباخ ايش قاعد يسوي لنا اكل؟ ما اعرف ايش قاعد يسوي. Okay وين الزبائن؟ يلا وينهم؟ ايه واخيرا جو الزبائن. لكم ايش قد صار انتظركم. Okay هسه ايش راح نسوي؟ هم اجا هذا. اجى الحرامي. تعال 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 ولك، تعال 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 ولك. لكم عشان يمشي. تعال ولك، تعال لك. هذا شخذ، هذا شخذ، ما اخذ شيء. شنو هذا شخذ؟ هالغرض موجودة؟ اي اجهزتي موجودة، لعد شنو اخذه؟ لا الطبلة. تعال يا غبي تعال. okay ما اضربك انا، حتى الزباين ينهزمون. okay اطلع اطلع برا، يلا اطلع برا، انا اعلمك برا. تعال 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 يا غبي يا كلب، تبوقني تسرقني، انا اعلمك. okay انتهم انتهم، يلا قلت لك يلا، حتى بعد ما تجون المحل مالتي، يلا. okay خل ارجع، لازم كله اعدله. اوه يلا okay خل ارجع اعدله من جديد. لكم هذا ايش قد حقير، لكم ايش قد اقتل بيه، ايش قد اموت بيه، ويرجع يبوقني مرت له، ويرجع يبوقني. Okay يلا يلا اسرع اسرع. Okay في الكرسي، حط الكرسي. Yes حاسبها. Okay yes هسه كل شي كمل. Okay خلينا نشوف الزبائن وينهم. هاي شنو؟ هاش قاعد يصير؟ هاش بيهم تايهين؟ Okay خلينا نشتري بعد اجهزة، نحتاج بعد العاب ونحتاج بعد حاسوب. Okay خلينا نشوف هسه الالعاب. طبعا ما ادري صار عندي فلوس ما تكفي اشتري. Okay خلي اشتري هذه. Okay خلي اشتري الكرسي. Okay بعد حاسبه. Okay خلي اخذ حاسبه ارخص رخيصة هذه. Okay هسه كمان بعد نحتاج، احتاج طبله. خلي اخذ هذه. Okay هسه كملنا كل شيء، خلينا نشوف الاجهزة اكيد وصلت. Okay خلينا نطلع الباب. Yes لقيتها. خلينا ندخلها جوا على السريع، خليه بعدين عند الاب. اول شيء بس اشمرها. Okay yes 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 yes، اشمر. Yes هسه كملنا الغراض، هسه راح نرتبهن. اول شيء هذا الجهاز لازم احطه انا. وخر يلا وخر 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 عن الطريق. Okay هسه حلو كمل مكانه. طبعا صار عندنا 4 اجهزة العاب. هنا لازم نحط الطبلة من الطبلة الثانية. Okay هسه كمل كرسي حطه يمه. Yes okay هسه كمل، بقت بس اللابتوب نحطه وياهم. Okay خل نحطه هنا. Yes okay كل شيء كمل حلو. هسه جاي تشوفون. والله حلو صار، باع شو حلو، باع هاي الالعاب اللي هنا لكم، والله صار رهيب رهيب كلش حلو. Okay باع الزباين ايش قد قاعد يجون، wow. Okay هسه خلينا نشوف بعد شنو عندنا. وين هذا الحرامي؟ ماكو حرامي لحد الان، بس خلي اشوفه هيك اموته بعد ادوبة، خليه ما يجي هنا الكافيه مالتي. Okay طبعا هسه انا جعت، لازم اروح اكل، فقبل لا اكل خل اخذ العدة وياي حتى اقتل هذا الغبي المتسول. Okay يلا وخر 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 عن طريقي، يلا تعال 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 ولك، تعال تعال تعال. اي يستاهل، خلي اكل. Okay هسه خل ارجع للكافيه مالتي. Okay اشمر العودة هنا، اشمرها. Yes okay بما انه هسه كملنا كل شيء، فراح ابدي اشتري بعد، اكبر الكافيه مالتي. خلي اخذ بعد مساحة اكثر، خلي اشتري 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 اشتري. Okay راح اخذ هذه المساحة 190 متر. Okay واخذ هذا الثاني هم 37 متر. Okay حتى اكبر، طبعا هذا الطابق راح يكون فوق، فخلي نشوفه سوا. يلا يلا تم ترم تم تم. اوه هذا وين طيرني. يلا تم ترم تم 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 تم. Okay خلاص على الدرج. Okay wow بعد مكان ايش قد حلو صار. لا هذا مسدود. Okay هذا الثاني هم مسدود. يا طبعا هذا المكان عندي صار كلش حلو يخبل. هنا لازم ارتب الغراض، اشتري بعد اجهزة حتى احط بيه، حتى هم يجون زبانهم يصعدون فوق. Okay خلينا نجي على الاجهزة نشتريهم، نروح الموقع مال زمازور. يلا okay ايش نشتري ايش نشتري؟ اخذ الطبلة هذه، بعد طاولة، احتاج طبله ثانية. لازم اريد طبله رخيصة، هذه ما يعطي، هاي غالية ما يصير، لازم اخذ ارخص واحدة. Okay هذه الثانية. هسه كملنا. Okay هسه خلينا نشوف الاغراض اكيد وصلت. يلا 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 تم تم. وصلت. يلا Okay هسه خلينا نحطها هنا. Yes هسه حطينا الطبلة الاولى، خلينا نجيب الطبلة الثانية. Okay اطلع اطلع اطلع، يلا امشي امشي على السريع. يلا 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 وين الطبلة؟ اي هذه هذه. اوف والله ثقيلة. لكن ما جاي اقدر اصعد، صار الطريق عليه ما جاي اشوف زين. لك يلا اي Okay. Okay، وين احطه؟ خل احطه هنا يم الطبلة البيجي. Okay، هنا حلو، خلينا نحطه هنا. Yes، هسه كملت. طبعا ناقصنا الحاسبات، قصدي اللابتوب، ناقصنا الكراسي، فخلي على السريع تم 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 تم، لازم نوصيها. Okay، نوصيها من الانترنت. يلا خلينا نفتح الحاسبه. Okay، موقع امازون. Okay، تم تم تم، اللابتوب. طبعا فلوسي قليله، لازم اخذ الكرسي رخيص. Okay، كرسي كرسي، يلا وينك؟ اي yes، هذا الكرسي. هسه خلينا نشوف الغراض، اكيد هسه راح توصل. تم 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 تم، او بعدها ما واصله. Okay، تعال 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 تعال، اجيتك. اي احسن، تستاهل تستاهل. وصلت الغراض. Okay، خل اشمر هاي الخشبة جوا العوده. Okay، ناخذ الغراض جوا على السريع. تم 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 تم. Okay، هسه خلينا نحط اللابتوب هنا. Okay، الكرسي، جيب الكرسي. حطه هنا. طبعا هسه نحتاج فقط لابتوب ونحتاج كرسي، ففلوسنا قليله ما جاي نقدر نشتري. خلينا ننتظر الزبائن يصير عندنا فلوس اكثر ونشتري كل شيء. Okay، ومن لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسون تشتركون بالقناة وتحطون لنا like. احبكم كوما، bye.